Bonsoir tout le monde. ان شاء الله كما وعدتكم اليوم ان شاء الله باش نعملوا سيري على ديبول اريل مي باش نخدم منها اكزرسيس كهو. هي فيها 3 اكزرسيس وتلقاوها ان شاء الله في الباج فيسبوك متاعي. بون تلقاو اللين تحت الفيديو. نبداو نقراو l'exercice. Pour étudier expérimentalement la réponse d'un dipôle RL à un échelon de tension, on réalise un circuit électrique en associant en série. شنو هما اللي موجودين في السيركوي متاعنا؟ une bobine d'inductance L et de résistance R, un résistor de résistance R, un générateur de force électromotrice E égale à 6 volts. واضح؟ B. بعد l'évolution de la tension au cours du temps, de la tension aux bornes de la bobine est donnée par la relation UB de T égale L fois DI sur DT plus RI اللي هي نعرفوها الناس الكل. Bon, on enregistre à l'aide d'un système d'acquisition informatisé اللي هو l'oscilloscope l'intensité I du courant qui traverse la bobine lorsqu'on ferme l'interrupteur K. يعني بعد ما نسكر ان الانتربتور متاعي نتحصل يبدا عندي كورون في وسط السيركوي qui traverse la bobine lorsqu'on ferme l'interrupteur K. Le résultat de l'enregistrement est donné par la courbe ci-dessous اللي هي I en fonction du temps. واضح؟ bon. بعد السؤال الأول شنو يحب مني؟ que peut-on dire قالك de l'effet de la bobine sur l'établissement du courant. يعني شنو l'effet متاع البوبين على l'établissement du courant. باهي لهنايا شنو عندنا احنا البوبين قلنا كي نسكر السيركوي متاعي باش تعطل شويه الكورون. قلنا كان جاي مثلا هذايا الجينيراتور والكورون قاعد يمشي في الاتجاه هذايا. مثال كان جات عندي لامب بعد البوبين راهي ما تشعلش ديريكتومون، تشعل بعد شويه وقت. علاش؟ على خاطر هي باش يتعطل في وسطها الكورون برينسيبال اللي جايني من الجينيراتور. Donc, l'effet متاع البوبين sur l'établissement du courant, elle retarde l'établissement du courant principal. واضح؟ معناها تعطلوا. دون شنو؟ دون لي سيركوي متاعنا. باهي أنا كتبتو الكلام هذايا جست باش نفسرو بعد نوريهولكم. بون en effet مالا شو نقولو اللي الفارياسيون تاع الكورون برينسيبال passe d'une valeur nulle. المرة الأولى كان الكورون إيكال 0 ومن بعد il va passer à une valeur non nulle اللي هي في الريجيم بيرمانون. يعني يوصل الفالور اي بيرمانون اللي هي اي 0 كما قلت لكم ولا اي بي كما يحب يسميها لكم هو. واضح؟ باهي لهنايا في البوبين من داخل قلنا شنو باش يصير لها، شنو باش يتكون فيها الكورون برينسيبال، شنو باش يعمل لي كرياسيون ولا il provoque quoi. il va provoquer un courant سميناه اللي هو الكورون اندوي. هكا ولي الكورون اندوي هذاك حسب اللوا دو لانز اللي حكينا عليه في الفيديو اللي فات. شو يعمل؟ il va être opposé ولا il va s'opposer à la cause qui lui a donné naissance. واضح؟ اش معناها الكوز؟ شكون اللي lui a donné naissance؟ c'est l'établissement du courant principal. واضح؟ معناها الكورون برينسيبال اللي جاء هو باش يمشي العكس متاعو. واضح؟ باهي هذاك هو شنو كتبت اني جست خاطر هي فقره ما قلت من غير ما نقعد نكتب فيها او ميم طون نبدا نحكي. Bon, قلت la bobine retarde l'établissement du courant principal dans le circuit. En effet, la variation du courant principal d'une valeur nulle I كان égal à 0 قبل ما نسكر الانتربتور متاعي à une valeur non nulle اللي هي الإي تمشي للإي بي كما قلت لكم حسب الشيما هذايا اللي هي الكورب متاع I en fonction du temps. باهي il va créer quoi؟ قلت لكم ولا provoque quoi؟ il crée à l'intérieur de la bobine معناها باش يعمل provocation في البوبين d'un courant induit qui d'après la loi de Lenz حسب loi de Lenz il va s'opposer à la cause qui lui a donné naissance. تحب نزيدها لكم c'est-à-dire s'oppose. Voilà, il s'oppose à l'établissement
du courant principal. بالنسبة توا للسؤال الثاني شو يقولك؟ قالك à partir de quelle date les courants induits s'annulent dans la bobine. وقتاش الكورون اندوي هذاك اللي هو اي اندوي اللي قلنا عليه فاتيتر سانولي وقتاش يولي ايكالا زيرو؟ وقت اللي سي بون احنا نوصلوا للريجيم بيرمانون. واضح؟ ولهنايا حسب ما تلاحظوا الريجيم بيرمانون وقتاش نوصلوا له في امدات اهاو لهنا هذا هو الريجيم بيرمانون يعني في الدات تي ايكال 8 ملي سيكوند. واضح؟ دونك نقولوا كيستيون بي لي كورون induits s'annulent en régime toujours permanent. اللي هو AT إيجال 8 ملي سكوند. واضح؟ معناها كان نفسروها بطريقة هكا مش بالكلام E induit إيجال 0 أمبير سي ولا AT إيجال 8 ملي سكوند. واضح؟ نجيو توا للسي. قالك quelle est la loi qui permet de déterminer l'essence du courant induit. شقلنا احنا؟ قلتلكم اللي المرة الأولى بداها فاراداي بلعبة حب يجرب كطفل صغير معناه حب يشوف يمشي وين الكورون قاعد يمشي في الاتجاه هذايا ولا في الاتجاه الآخر كي يقرب الليمون من السيركوي متاع اللي فيه البوبين. اما شكون اللي عطاه الصحيح عطاه السونس وهو اللي فسر كل شيء؟ هو لانز. دونك لا لوا qui permet de déterminer l'essence du courant induit est la loi de Lenz. La loi qui permet de déterminer l'essence du courant induit et la loi de Lenz. واضح؟ نجيو توا للكيستيون دي. شو يقولك؟ يقولك comparer l'essence du courant principal et celui du courant induit. واضح؟ وقتاش avant du s'annuler يعني قبل ما الكورون اندوي سيرا نول يعني يولي زيرو شنو السونس نتاعهم الاثنين معناها باش نعملو كومباريزون. واضح؟ احنا كي نعملو الفيرميتور نتاع الانتربتور نتاعنا وقت اللي نسكروه شنو يصير؟ الكورون برينسيبال هذا اللي خارج من الجينيراتور شنو باش يصيرلو حسب الكورو il va augmenter هكا ولا والكورون اندوي شنو باش يعمل حسب الوا دو لانز il va circuler dans le sens contraire هكا ولا. هذيك هي الحكايه يعني كي نجيو نقولوها على fermeture على fermeture هذا الكل من معناها الكور يعني ما فهم حد شيء à la fermeture de l'interrupteur car le courant principal اللي هو ال I augmente حسب الكور بيمشي ويطلع ولي كورون اندوي شنو يعمل il va circuler dans le sens contraire. لي كورون نرمزلو اي اندوي باش منقعدوش نكتبو فيها ياسر circule dans le sens
Contraire à quoi? Contraire à celui du courant principal. Contraire à celui du courant principal. Il y a naissance ou elle pour s'opposer à son augmentation. À celui du courant. باش نعمل هيك اي برينسيبال راهو كورون برينسيبال. اما نتوما كي تجيو تكتبوا ديما كورون برينسيبال، يعني ما تعملوش حتى كلمه فيها ابريفياسيون. بور قلنا s'opposer à cette augmentation، يعني كيما واحد ما يحبش يسمع الكلام تقول له اعمل لك الحاجه ويقول لك لا، هذا كيف ديما يمشي العكس نتاعو. à cette augmentation توا نتعدى هذايا بارتي على لوا دو لانس. باهي توا باش ندخلو فيها بارتي نتاع الديبول اريل اللي هي كيما قرينا ليكواسيون ديفيرونسيال وكل. بون شنو قال لي السؤال كيستيون نيميرو 2؟ par application de la loi de Maille établir l'expression de l'intensité I0 du courant en régime permanent en fonction du grandeur E, R et R. يعني باش نعمل l'application de la loi de Maille باش نعرف شنو عندي لي طونسيون كل، ومن بعد في الاخر حاجتي بالاي زيرو اكواتيغال اون اكسبريسيون واضح en fonction de E, R et R وين في الريجيم بيرمانون. واضح؟ كيستيون نيميرو 2A حسب باش نعاود نرسم لكم اني سيركوي اللي فيه ضاي جينيراتور دي فورس الكتروموتريس E ريزيستور R بوبين. بون هذا الكورون ماشي هكا، الكال هنايا مسكر، بوبين فيها inductance ou résistance interne. Bon, ils vont être opposés au courant. هذه R. باهي اللوا دو ماي شنو يقول لي؟ d'après la loi de Maille la somme des tensions égale à 0. واضح؟ كي نمشي في ميم سونس نقصد معهم هذه d'après la loi de Maille نقولو UB plus UR إيجال E ولا موان E إيجال 0. واضح؟ باهي لهنايا شنو باش نعمل؟ باش نعاود كل وحدة بالإكسبرسيون تاعها. باهي الأو بي عطاها لي ديجا من الأول وقال لي راهي elle est égale à L دي sur dt plus petit r fois i. باش نعوضها بالإكسبرسيون هيك وانتوما ديجا نورمالمون تعرفوها L دي sur dt plus petit r i plus r fois i égale E. واضح؟ باهي توا l'équation مالا باش تولينا L دي I sur dt plus R plus petit r fois I égale E. واضح؟ باهي أنا الهدف متاعي باش نطلع I0 يعني في الريجيم بيرمانون. دونك اون ريجيم بيرمانون عندك الإي إيجال I0 اللي هي إتون كونستانت. واضح؟ اش معناها كونستانت؟ يعني الديريفي متاعها باش تولي لي زيرو. واضح؟ يعني البارتي هذه الكلها إيجالة زيرو. نكتبها لكم أما أنتوما هاكا ما غير يعني ال دي إي بيس ال دي إي زيرو سور دي تي بلس غراند ار بلس ار فوا إي زيرو إيجالة أو. واضح؟ هذايا باش يجيني زيرو. شقعد لي كان البارتي هذه من البارتي هذه ديريكتومون تروح اي زيرو اكواتيغال elle va être égale à E sur R plus R. واضح؟ donc voilà d'où I 0 égale à E sur R plus R. واضح؟ هذه هي طلب مني l'expression de l'intensité I0 en fonction de E, R et R. واضح؟ bon السؤال اللي بعده قال لي montrer que la valeur de la résistance totale du circuit est
R plus R إيجال 100 أوم. يعني الهدف متاعي باش نحسب البارتي هذه أكوا تيجال. واضح؟ باهي. احنا شنو عندنا؟ الإي زيرو كيفاش نطلعوها أكوا تيجال؟ اللي تيجال أ سيت فالور. واضح؟ خاطر هذه إي أون فونكسيون دو طون. دونك إي زيرو اللي يحكي عليها هي في الريجيم بيرمانون اللي هي هذه هي إي زيرو. واضح؟ نقراوها اللي هي 60 ملي أمبير. واضح ولا؟ كيستيون نيميرو بي دوزيامون بي إي زيرو إيجال à 60 ملي أمبير. واضح؟ اللي هي 70 موان 3 أمبير. ضم حاجات مهمين لازمكم ديما تاخذوهم معناها بعين الاعتبار خاطر يغلطوكم. واضح؟ باهي. وعندنا الفالور نتاع الاو عطاها لي من الاول، قال لي راهي اليت ايغالا ا 6 فولت. دونك او ايغال 6 فولت. يعني تو سامبلومون هذه قداش تطلع لي؟ باش تطلع هي تطلع الفوق وهذه تهبط. دونك نكتبها ديريكتومون grand R plus petit r égale à E sur I0. واضح؟ نعوضوهم كل واحدة بالفالور متاعها. 6 sur 60 10 moins 3 c'est bien égal à 100 ohms. واضح؟ بالكالكول تعملوها. بون بعد السؤال هذايا قالك troisièmement A que caractérise la constante du temps tau. واضح؟ tau for dipôle RC elle caractérise ولا elle nous renseigne sur la rapidité du charge du condensateur. واحنا فاش قاعدين نقراو تو؟ قاعدين نعملو في l'établissement du courant هكا ولا؟ donc c'est une constante du temps بالطبيعة qui caractérise la durée معناها الوقت المستغرق اللي باش تعملوا البوبين باش تعطيني ليتابليسمون دو كورون ولا باش يصير لي ليتابليسمون دو كورون نتاعي في وسط السيركوي هذاك. واضح؟ دونك troisièmement A tau est une constante du temps qui caractérise bien sûr la durée de l'établissement du courant. واضح؟ B. Déterminer graphiquement la valeur de la constante temps tau. واضح ولا؟ الطون هذايا التو كيفاش نعملو؟ يعني كيفاش comment on va le déterminer. لهنايا كيفاش نكملوها التو هذه par la méthode نجمو دو tangente. واضح؟ كيفاش نجيو نرسمو الطونجونت متاعنا على كورب. هو نجمو par la méthode معناها la plus exacte هكا elle va tendre vers cette valeur وهذه l'asymptote à la courbe. donc elles vont se couper en ce point ونعملو لها la projection. لهنايا 2 و 4 ما بيناتهم هي donc c'est 3. واضح؟ دو لهنايا question B tau égale à 3 والunité هي ملي سكوند. واضح؟ donc 3 10 moins 3 c'est seconde. باهي. بالنسبة للسؤال اللي بعده شنو طلب مني؟ قال لي on déduire la valeur de L. احنا نعرفوا حاجة اللي هي الحاجة هذه شنية؟ انه c'est L à quoi égal. احنا نعرفوا الكلنا اللي tau égal à L sur R total هيك اللي هي R plus R. donc التو نعرفوها والR plus R نعرفوها. قاعدت لي كان الR كهو. donc L va être égal à tau fois R plus R tout simplement. tau c'est 3 10 moins 3 fois هذوما الاثنين طلعناهم اللي هما يقالا 100. واضح؟ يعني الفالور هذه اكوا تيجال
elle va être égale à 0,3 Henri. لي زينيتي راهم مهمين ياسر، تغلط فيهم راهو ينجم ينحيلك 0.25 كان جاتني على منعرفش يعني 0.25 ولا ساعات ينحيلك حتى النص. فما بروفات اللي ما يحبوش لي زينيتي غلطين ولا ما يحبوش اللي ما يحطهمش، ينجم يحط لك 0 عليها انتي والبروف. باهي توا نتعداو للكيستيون اللي بعدو. établir l'équation différentielle en IDT. يحب l'équation différentielle en fonction دي باهي احنا بكري ديجا معناها عملنا اشترها تسمى هايك اللي هي هذه، واضح؟ جست باش نعملوها شويه سامبليفيكاسيون. باهي لهنايا كيستيون نيميرو 4 وينو établir l'équation différentielle en IDT, la loi, voilà, d'après la loi de May. قلنا طلعنا منه L de I sur dt plus petit r fois I، ولا نعملوها هيك خير مادام احنا نعرفوها إيجالة E، واضح؟ قلنا نخليو الديريفي وحدها نعملو باهي. قلنا ديما باش نخليو الديريفي وحدها دي اي سير دي تي هذه وحدها، دونك باش تولي لي ليكواسيون كيما هيك دي اي سير دي تي بلس ار سير ال فوا اي ايغالا او سير ال، وهيك هي ليكواسيون ديفيرونسيال، واضح؟ بون السؤال اللي بعده شنو قال لك vérifier que I dt égale à E sur R fois 1 moins exponentielle moins T sur 2 est une solution de cette équation différentielle. وهذه شفناها كما قلت لكم في الفيديو تاع solution de l'équation différentielle d'un dipôle RL، واضح؟ باهي مش باش نقعد نعاود فيها بالضبط مي باش هيك شويه. donc I dt égale à E sur R total fois 1 moins exponentielle moins T sur 2. باهي المرة الأولى شنو باش نعمل؟ باش نعمل البارتي الأولى اللي هي دي إي سير دي تي اللي هي تعطيني أو سير إر توتال، هذا يقعد بعد فوا أن سير 2 إكسبونونسيال موان تي سير 2، خاطر كي باش ننشروها هذه فوا أن هذيكي تقعد كونستانت هيك ولي ديريفي متاعها تعطيني 0، واضح؟ بعد كي باش نضربها هذه في الإكسبونونسيال موان تي سير 2 وعندك قبلها موان تولي لي موان أو سير إر توتال فوا إكسبونونسيال موان تي سير 2. le moins E sur L dérivé متاعها هي نفسها تقعد هكا moins E sur R total fois moins 1 sur 2 يهبط لوط moins في moins تعطيني بلس، واضح؟ هذاك علاش ما حطيتش moins لهنا 1 sur 2 هذوما يتضربوا في بعضهم exponentielle moins T sur 2. باهي باش نخدمها باش نكملها لكم هكا قدامكم على الفيش هذه. بون عندنا احنا شنو عندنا اللي 1 sur 2 ولا تو في حد ذاتها قلناها بكري في كيستيون اللي هي ال سور ار توتال، دونك كي باش نعملو 1 سور تو باش تجيني ار توتال سور ال، واضح؟ دونك كي باش تبدا دي اي سور دي تي هيكي ال فا تيتر ايغال ا او سور ار بلس ار فوا ار بلس ار سور ال اكسبونونسيال موان تي سور تو، واضح؟ يتنحاو هذوما الاثنين تقعد لي E sur L exponentielle moins T sur 2، donc dI sur dt égale à E sur L exponentielle moins T sur 2، واضح؟ البارتي الثانية من الإيكواسيون ديفيرونسيال هي R plus R sur L fois I، يعني باش نضربو هذية في الإكسبرسيون هذه، واضح؟ نشوفو باش تعطينا. دونك هذه نسميها كيستيون ولا إيكواسيون نيميرو 1. Donc, R plus R fois sur L fois I de T, elle va être égale à quoi? À R plus R sur L, fois E sur R total, اللي هي R plus R، هذه كي ننشرها fois 1 بعد لي هكا، بعد R sur هذه R plus R sur L fois E sur R plus R fois exponentielle moins T sur 2، قبلهم فما moins، donc moins R plus R sur L fois E sur L, non sur R plus R exponentielle moins T sur 2. واضح؟ نعملو شوية simplification
R plus R و R plus R تقعد لي ماذا E sur L moins E sur L exponentielle moins T sur tau. هذه هي l'équation numéro 2. واضح؟ باهي تو كي نجمع اني لي دو زيكواسيون هذوما تلاحظوا حتى من غير ما نقعدوا نعملوا فيه يعني الكل E sur L exponentielle moins T sur tau ولهنا عندي moins E sur L exponentielle moins T sur tau. يعني باش نجمعهم زوز باش يتنحى باش يقعد لي E sur L وحسب l'équation ديفيرونسيال اللي شفناه من بعضنا راهو l'équation تعطيني E sur L. donc l'équation est vérifiée بعد ما انتوما بالطبيعة تكتبوا هذيكي 1 plus 2 donne شنو يعطي ولا en remplaçant 1 et 2 dans l'équation différentielle شنو يعطيوني باش يعطيوني E قلنا هاي l'équation E sur L exponentielle moins T sur tau plus E sur L moins E sur L exponentielle moins T sur tau. هذوما الزوز يتنحاو تعطيني l'expression في الآخر égale à E sur L. واضح؟ دو la solution ولا l'équation I de T égale E sur R plus R fois 1 moins exponentielle moins T sur tau est une solution de l'équation différentielle. واضح؟ نجيو توا للكيستيون نيميرو 5. اش يقولك l'évolution de la tension UB aux bornes de la bobine ainsi que celle de la tension UR aux bornes du conducteur ohmique au cours du temps est donnée par les graphes ci-dessous. يعني يرسم لنا الUB والUR en fonction du temps. واضح؟ باهي عطاتني لي دو كورب هذوما كورب 1 تخرج من 0 طون vers une valeur constante وبعد كيف الاخرى كيما هكا. باهي قال لي سؤال كلاسيك identifier les deux courbes. comment on va l'identifier كيفاش عندي UR و UB. باهي احنا شنو عندي باش نعاود نرسم لكم هكا يا الكورب شوفوها هاكا قدامك. واضح؟ عندي اليو ار واليو بي الزوز فاهم الاكسبرسيون تاع الاي خاطر اليو ار هي ار فوا اي يعني اليو ار والاي سون بروبورسيونيل. وقت اللي تطلع الاي اليو ار تطلع وقت اللي تهبط الاي كيف اليو ار تهبط. واضح؟ يعني اني باش نمشي نعمل كيستيون نيميرو 5 باش نقولو اي دي تي سا نكتبها لكم elle est égale à E sur R plus R fois 1 moins exponentielle moins T sur tau. واضح؟ باهي on a UR de T égale R fois I de T. واضح؟ اش معناها راهو UR elle est proportionnelle à I de T. باهي يعني نمشيو نشوفو I à T égale à 0 secondes, elle est égale à quoi? Ou I, lorsque T tend vers plus l'infini, elle va être égale à quoi? Ben, quand je vais exponentielle 0 à quoi égale? C'est 1. 1 moins 1, 0. Yani l'expression de I de T à T égale à 0 va être égale à 0. واضح؟ يعني راهو حتى من UR زاد UR 0 يعني متاع T égale à 0 elle est égale à 0 volts. واضح؟ I de T tend vers l'infini qui يبدأ l'exponentielle moins l'infini c'est 0 1 moins 0 يعطيني 1 fois E sur R plus R. واضح؟ donc يعطيني une valeur qui est E sur R plus R. واضح؟ donc من غادي نعرف اللي ال UR de T tend vers plus l'infini elle est égale à quoi? قلنا هي تساوي R fois I donc R fois l'expression هذه هي R E sur fois هذه R plus R. واضح؟ يعني أما هي الكورب اللي تمشي لها تخرج من الزيرو et va tendre vers une valeur positive. واضح؟ باهي donc la courbe اللي هي 1 la courbe 1 correspond
يو ار دي تي. يمكن نمشي بشوية على خاطر نحبكم تفهموا، سينو نجم نزرب. باهي توا الكورب نيميرو 2 هذه نجم نعمل بار إليميناسيون. الكورب 2 هي يو بي دي تي خاطر هو مرسوم كان هذوكم الاثنين، والا زاد في كا اخر كان يجيبوا لكم عندنا احنا يو بي دي تي ال est égale à ال دي اي سور دي تي هيك ولا بلس بيتيتير فوا اي هيك ولا. باهي شنو نجمو نعملو ليكواسيون هذه؟ يا نطلعها قداش تساوي دابري معناها الاكسبرسيون هذه كي نعملها واضح، والا شنو نعمل؟ نمشي نخدم معناها بطريقه اخرى. كيفاش الطريقه هذه كيفاش معناها تطلع لي اسهل هكا وخير؟ باهي نجمو نعملو باهي احنا ساهله تو كيفاش نعملوها ال دي اي سور دي تي خاطر بكري بركه خدمناها دي اي سور دي تي اللي هي هيك واضح، خدمناها في الكستيون بكري شوي. دونك كي نعملو ال فوا الديريفي هذه ال و ال باش يتنحاوش تقول لي كان الاكسبرسيون هذه اكاهو واضح. خلينا نخدمو مادامها قدامنا او تقعد لي اكسبونونسيال موان تي سور تو بلس بيتيتير فوا اي يعني ار هذه فوا الاكسبرسيون دي اي دي تي اللي هي هذه واضح. باش نعمل لها كيف ننشرها ار فوا او sur R plus petit r moins R E sur R plus R صغيرة fois exponentielle moins T sur T واضح. لهنايا عندي هاويني exponentielle moins T sur T كان تحبوا en facteur باهي واضح ونخدمها نورمال باهي. دونك تمشي لي exponentielle مثال ولا E exponentielle moins T sur T فوا من الجهة هذه ومن الجهة هذه موان R sur R plus R واضح. R sur R plus R بلس بالطبيعة البارتي هذه اللي هي كونستانت بلس بيتيت R فوا E sur R plus R واضح. باهي لهنايا نجمو نخدم ديريكتومون من غير ما نقعد معناها نزيد نختزل اور اني نجم نختزل اكثر. باهي كيفاش نجم نختزل اكثر؟ هذه نوحد لهم المقامات الاثنين ونتحصل على ريزلتا ما اقل. كيفاش؟ تبدا لي هكا هاي فرصه باش نخدمها اور هي معناها سبا لا بين. تبدا لي ار بلس ار باش نعمل ديريكتومون سور ار بلس ار واضح ونعمل موان ار هيك واضح. باهي بلس ار فوا او اكس سور ار بلس بيتيت ار. باهي توا ار و ار يتنحى اش تقعد لي كان ار سور غران ار بلس بيتيت ار. باهي تبدا لي ار او اكسبونونسيال موان تي سور تو سور ار بلس بيتيت ار واضح بلس ار او سور ار بلس ار. توا تلاحظوا اللي فما او سور ار بلس ار و او سور ار بلس ار نجم نعملها اون فاكتور سامبلومون واضح. نجم نرجعها كما هكا هي جست باش تفهموا نتوما معناها فما حاجات ما لازمكمش تعرفوا مع الفيزيك ولا مع المات كالك سوا فوا ار اكسبونونسيال موان تي سور تو هذيك اللي قعدت لي كي تنحى او سور ار بلس ار واضح بلس من الجهه هذه كان بيتيتير هكا البارتي هذه خرجت اون فاكتور بلس بيتيتير واضح. هذه هي الاكسبرسيون تاع يو بي دي تي. باهي توا كي نمشيو نعملو ليكواسيون هذه ا تي ايكال 0 ا تي ايكال 0 ولا يو بي تي ايكال 0 ال ايكال ا كوا كي نرجع اكسبونونسيال 0 هو 1 هكا ولي. باهي ار بلس ار فوا او سور ار بلس ار بلس ار الفوق ار بلس ار لوطا شد نحاول اثنين تقعد لي كان او هكا هو معناها ا تي ايكال 0 اي بي يلي ايكال ا او واضح. وبالنسبه كي يبدا الطون تونفير بلس لانفيني اش تولي لي اكسبونونسيال مو لانفيني 0 يعني باش يتنحى البارتي هذه باش تقعد لي ار فوا او سور ار بلس ار واضح. باهي دونك هذه باش تقعد لي فيها ار او سور ار بلس ار. واللي تبعني تو يفهم كيفاش يعمل لي كورب هذوما ولا كيفاش يطلع لي زيكسبرسيون. باهي دونك الكورب هذه مش باش تهبط للزيرو باش تبدا من ان فالور ايكال او اللي الاو من الاول
في الاكزرسيس عطاهالي اللي هي تيجال 6 فولت، سي ديجا الكورب هذه خرجت لي من 6 فولت، واضح. طون فير اون فالور، الفالور هذه الاخرانيه هي بيتيت ار فوا او سور ار بلس ار، وبالنسبه لهذه ال طون فير اون تيل فالور اللي قلنا عليها هي او ار كي طون فير لانفيني اللي هي ار فوا او سور ار بلس ار، واضح. نكتبوها لهنا قدامنا ار فوا او سور ار بلس ار، واضح. واحدة ار صغيرة والاخرى ار الكبيرة متاع الريزيستور. بون لهنايا دونك كورب اللي سماها هو 2 كوريسبون، تكتبو نتوما كوريسبون ا يو بي دو تي. باهي بعدين عطاني كيستيون البي هذايا، قال لي pourquoi la courbe 2 ne tend pas vers 0 lorsque t tend vers l'infini. علاش الكورب الثانية هذه ne tend pas vers 0، واضح. اتي lorsque t tend vers l'infini tend vers cette valeur là. علاش؟ على خاطر tout simplement اني عندي مثال هكا يو بي dt à quoi est égal UB dt elle est égale à L de I sur dt plus petit r fois I، هكا ولا؟ واحنا قلنا اون ريجيم بيرمانون، خاطر هو يحكي لي في الريجيم بيرمانون، خاطر اني نمشي معناها في الاخر، واضح. اون ريجيم بيرمانون شنو عندي؟ اون ريجيم بيرمانون عندنا اي ايكال اي زيرو، هكا ولا؟ اللي هي كونستانت، يعني كيش نعملو ال دي اي سور دي تي، ال دي اي زيرو سور دي تي باش تبدا لي زيرو ديريفيتيف كونستانت بلس بيتيتير فوا اي زيرو، واضح. دونك يو بي دي تي ال ايكال ا ار فوا اي زيرو، واضح. باهي توا نمشيو للكيستيون سي اللي هو شي يقولك؟ يقولك ديتيرميني لي فالور دو ريزيستانس ار اي ار. كيفاش نعملو ديتيرميناسيون دو لا فالور دو بيتيت ار اي غران ار، واضح. باهي لهنايا شنو نعملو؟ تو سامبلومون كاين مثلا باش نبداو احنا عندي مثال يو بي دي لانفيني الي تيغال ا ار فوا او سور ار بلس ار، واضح. هذه واحده. عندي اكسبرسيون اخرى اللي هي يو بي اتي اللي هي طون فير لانفيني، هذه خاطر في الريجيم بيرمانون الي تيغال ا ار فوا اي زيرو. اي زيرو عندي يو بي دي لانفيني عندي اللي هي كالفالور الاخرانيه هذه، واضح. قعدت لي كان بيتيتير اكا هاو ما عنديش، وقتها نجم نطلعها. عندنا هكا يو بي نقولو دي تي طون فير لانفيني ايغال ار فوا اي زيرو، دونك بيتيتير الي تيغال ا يو بي هاكي نتاع تي طون فير لانفيني سور اي زيرو، واضح. ونعوض كل واحدة بالفالور متاعها. هذه جاية في النص متاع 1.2 دونك 0.6 0.6 و اي زيرو قلنا عليها بكري اللي هي 60 10 موان 3، واضح. اللي هي قداش باش تطلع لي كفالور 0.6 سور كذا ايغال 10 اوم، دونك ار ايغال 10 اوم، واضح. توا نمشيو لل شو اسمها للار دي ريزيستور. باهي كيفاش باش نديترمينيوها هذه؟ عندنا احنا الفالور هذه هي يو ار، مثال ار فوا او سور ار بلس ار، واضح. باهي الاو سور ار بلس ار هي نفسها الاي زيرو، هكا ولا؟ دونك عندي معناها يو ار دي تي هذيك طون فير لانفيني ولا يو ار ماكس اللي تيغال ا شكوني ا ار فوا اي زيرو. هذه نجم نعمل ديترميناسيون بها، واضح. 4.8 فالور هذه قداش؟ مالا 5.4، واضح. خاطر ما بين ال 4.8 و 6 يعني النص متاعها، واضح، اللي هو 0.6. نزيدها لها تبدا 5.4 فولت، دونك هذايا الكل ايغال 5.4 فولت، يعني الجرانتير هيك اكوات ايغال 5.4 سير اي زيرو اللي هي 70 موان 3. تعملوا بالكالكول تلقاوها 90 اوم 90 اوم، واضح. باهي
باهي توا آخر كيستيون اللي هو قالك représenter l'allure de la courbe donnant les variations de la force électromotrice d'auto-induction E en fonction du temps. باهي ال E هذه ما ذكرتها لكمش قبل، مي هي سهلة برشا. كيستيون نيميرو 2 هذايا. باهي ال E هذه هي الاكسبرسيون تاعها موان ال دي اي سور دي تي. واضح؟ هذايا وقت اللي البوبين سي كومبورت كوم ان جينيراتور ومعاه ريزيستانس انترن، معناها كيما هكا الديبول نتاعي يبدا هكا بيتيت عندها ريزيستانس انترن، وهذايا كوميتون ان جينيراتور. واضح؟ اللي الفورس الكتروموتريس نتاعو كيما هكا، هذه هي او. واضح؟ ويبدا معناها فما كورون كي لا ترافيرس اللي هي الاي. واضح؟ وهذايا الكل ويبدا يو بي. باهي يو بي اللي هي قلنا تساوي موان او بلس ال فوا اي. موان او على خاطر عندنا احنا الاو بي تساوي ال دي اي سير دي تي، يعني موان هذه باش تجيني ال دي اي سير دي تي. باهي دونك كي نجيو نعملوها هذه نعوضو ديريفي دو اي بارابور او طون بالاكسبرسيون تاعها اللي كي ترجعوا شويه في الفيديو تلقاوها، اللي هي قلنا عليها موان ال فوا او سير ال اكسبونونسيال موان تي سير تو. ارجعوا شويه تلقاوها حاسين عندي ال و ال هذوما فون تيتر سامبليفيي باش تقعد لي موان او اكسبونونسيال موان تي سير تو. باهي توا الاو هذه باش نعملها الفارياسيون تاعها. باهي باش نرسم اني ديريكت خاطر الفيديو ولا طويل شويه. هذه هي او اون فولت بيان سور خاطرها سي اون فورس الكتروموتريس يعني كيما الاو الاخرى. باهي ا تي ايكال 0 اكسبونونسيال 0 ا كوا تيغال il est égal à 1 هيك اكسبونونسيال 0 تيغال 1 هيك ولي فوا موان 2 يعطيني موان 2 تفهمنا فيه اللي هي موان 6 فولت. هذه هي موان او. واضح؟ باهي lorsque t tend vers plus l'infini exponentielle moins l'infini c'est 0 0 fois moins 2 يعطيني 0 يعني من الموان او va tendre vers 0 كيما هكا. واضح؟ هذه هي l'allure de E en fonction de temps.